بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم خياتي خاوتي، ان شاء الله نلقاكم الفيديو هذا في احسن الاحوال. اليوم درت لكم جولة خفيفة، رحت لل supérette نقضي شوية حوايج تاع رمضان، قلت نقص عليا ان شاء الله يا ربي نلحقوا لهذاك الوقت. كي في الدخلة تاع ال supérette لقيت هاد الماعن هذو عجبوني، surtout هذاك الكسار نتاع الزجاج كما راكم تشوفوا، ولقيت واحد هذوما كشوفوا كيما هذه كنت شريتها انايا في وقت فات، ما عندهاش عام، مازال ما دارتش العام، ب680، دركا راهي 900 الف البنات، 900 وحاجه. واش راح نحكي لكم على الماعن الغلا والكوا، دركا اللي عنده طبسي غير يستحفظ عليه ويخبيه، presque ما تقدروا تشرو والو. هاكو تشوفوا les prix لهنايا، شوية تاع les moules 70 80، الله المستعان. كيما اللوحة هذيك انا كنت شريتها في وقت فات، déjà درت لكم فيديو، شريتها ب60,000، دركا راهي ب87,000. والله واش راح نقول لكم، ربي يجيب الخير وخلاص. l'essentiel هنايا هاد ال supérette هذه عندهم ماعن شابين هايلين كيما راكم تشوفوا، حوايج يسخفوا. انا عجبوني surtout هاد الكيسان هذوما تاع لاتاي ولا تاع tisane ولا هاد ال service هذا ال noir، mais انا ما نحبش ال noir، نحب ال blanc. كما راكم تشوفوا هاوليكم من لهنايا عنده حوايج des articles هكذا تاع الماعن باهيين. وديتكم ثاني تشوفوا جولة لهنايا تاع المواد الغذائية اللي عنده، هذوما les chocolats اللي كاينين عنده اشكال وانواع. انا كنت راح ندي ومن بعد ما ديتش، قلت نقص عليا parce que الاولاد خفت يكون عندهم الدود، قلت ما كان عندي شوكولا. هذو الحوايج تاع الكوزينة، lave تاع الماعن، الطراشن، كل شيء تاع الكوزينة تلقاه ثاني لهنايا. انا ال supérette هذه علاش نقضي من عندها؟ كل سمانه نروحو نقضيو القضيان الاسبوعي، وثاني نحب نقضي عندها parce que دايرين كارطه عندهم، كل وين نقضو ندخلوا هذيك الكارطه لتما، نلموا les points حتى نوصلوا، مانيش عارفه دركا رانا في واحد 300 ولا 400 نقطة، نديو بهم حاجة. حتى نتوما ننصحكم انكم كي تعودوا تقضيو، قضيو من supérette اللي يكونوا فيها هذوما les cartes هذو، ولا تدخلوا اسمكم باه ترفدوا تلموا فيها les points وترفدوا بهم حاجة خير وخير، خير ما رانا نشريو من حوانت بزاف ولا من les supérettes بزاف، كل مرة من supérette وما انا مستفادين حتى حاجة. وهنايا كما تشوفوا وريت لكم الانواع تاع الارز اللي كاين. انا كنت نستعمل هذا الوسام، mais الله غالب درك راه غالي، مانيش نشري فيه، نشري واحد اخر بصح مليح، دوك نوريه لكم. مليح تقدروا راخص ومليح. لهنا ثاني هذو الحبوب، لوبيا، العدس، عدس حمر، حميصه، les marques كامل كاين كيما راكم تشوفوا. هذا soupe، كاين غاريدو، كاين les marques بزاف. نتوما واش حبيتوا والماركه اللي موالفين تخدموا بها. كما قلت لكم انا لهنايا القضية نتاعي تاع شهر رمضان قسمته على زوج، شريت هذه ال quantité الاولى دوك نوريها لكم. هنايا مواد التنظيف كما راكم تشوفون، نعتذر شوية على التصوير. قلت لك شريت quantité الاولى اللي هي الحوايج اللي ما يتبيريماوش واللي تقدري تخبيهم وما يصرى لهم والو، même تحطيهم برا frigidaire normal. اما بالنسبة لل fromage و les crèmes fraîches والديول وهذوك قلت ما نشريهمش دركا حتى يقرب رمضان ان شاء الله ونشريهم، لانه هذوكا les dates تاعهم يكونوا قراب ياسر، وثاني يحبوا فريجيدير، يحبوا بلاصة باردة باش تخبيهم فيها. واللي تشريت نقصت عليا، قلت من الاحسن نقص عليا الحوايج اللي ما يتخسروش. هذا ال thon لهنايا انا ما كذبش عليكم ما شريتوش ومانيش راح نشريه رمضان هذا، لانه باطه صغيرة ما فيها حتى كمية كبيرة وزاد لها غالية من الفوق. الزيت كما راكم تشوفوا راه كاينه غير تاع 1 لتر، ما كانش تاع 5 لتر ولا 2 لتر. كيما شفتوا القرار اللي خرج جديد ومن بعد دركا راهم ريفوزاوه ولا مانيش عارفه. لهنايا عليكم الطوماطيش، الهريسه، المايونيز، الموطارد، كل شيء كاين لهنايا. ثاني حتى المايونيز كنت راح نشريهم بعديك قلت لا لا فيها البيض، شغل تتخسر هكذا ولا خليها حتى يقرب رمضان ان شاء الله. هنايا الزيت زيتون. L'essentiel درت لكم جولة خفيفة، ان شاء الله تكون عجبتكم هذه الجولة هذه. صح الاسعار ما يبانوش، mais انا درت لكم كيما هكذا، حبيت نقول لكم كي تعودوا تشريو حتى نتوما اختاروا supérette وحده وشريو من عندها كامل قضيانكم، باش هكذا تلموا هذوك les points هذوك وتحتاجوهم ترفدوا بهم les couches، ترفدوا بهم مانيش عارفه انا. l'essentiel حاجة ولا زوج خير من ما كانش مع الغلاء اللي رانا فيه. ولا هنايا هذا هو ال côté العشقي تاع ال fromage وال yaourt والاخر، مش راح نحكي لكم غير الانواع والاشكال. وكما راكم تشوفوا لهنا هام لكم les fromages، gouda، cheddar، gruyère، موتزاريلا، اشكال وانواع. ثاني الكامامبير. نتوما هاي الموتزاريلا، شوفوا هذوما اللي الغلاف تاعها ازرق، هذه complet، هذه مليحة هذه الموتزاريلا هذه. يعني بربي ان شاء الله في رمضان راح نشري واحدة من هذه، ونشري شوية تاع ڨوده، ونشري اكيد fromage fondu عادي باه نخلط ونديرو بهم les gratins تاعنا. ثاني هنايا les crèmes fraîches، العجينة المورقه. انا كيما شفتوا ال crème fraîche نستعملها، انا نحب الطوش، يعجبني le goût تاعها، بصح نتوما مانيش عارفه واش تحبوا. ثاني هذا ال champignon frais يعجبني خير من هذاك المعلب، ما كانش قد حاجة ال frais خير من المعلبه. هاي ليكم لهنايا. ثاني لهنايا الحوايج تاع الحلويات كيما راكم تشوفوا، خميره تاع الخبز، خميره تاع ال gâteau، vanille، cacao، كل شيء راه عندهم. اما بالنسبة راح يسقسيني ال supérette هذه وين كنت درت فيديو العام اللي فات، راهي تاع Grand Maghreb، جاية في الخرجه تاع رويبه، طريق الحميز في الجزائر العاصمة اكيد. هذيك انا نقضي من عندها كما راكم تشوفوا، عندهم كلش، كل rangée واش فيه، وكما تحيروا واش رايحين تشريو. ولا هنايا نروحوا نوريكم واش شريت انايا. نبداو هنايا بالطوماطيش، كما شفتوا انا نستعمل ازدهار، شريت منها 2 كيلو، 2 علب، هام ليكم لهنايا كيما راكم تشوفوا. دوك نقول لكم بشحال خلصنا هذا الثمن تاع هاد القضيان. شريت هذه تاع ال maïs، اول مرة راح نستعملها، ما كذبش عليكم، شفت ال prix تاعها ناقص وليت جبتها، mais اول مرة راح نستعملها. شريت ال sachet تاع الملح كيما راكم تشوفوا، déjà راح تخلص لي ال sachet تاع الباطا تاعي. شريت هذه زبدة لابيل تاع رطل 500 غرام، هذه ثاني خليتها رمضان. هذو كامل القضية راح نخليه رمضان البنات، ماشي راح نستعملو دركا. شريت هذا الموطارد هذايا كيما راكم تشوفوا فيه 340 غرام، ثاني هذا راح نخليه رمضان. شريت 2 كيلو تاع السكر، بالرغم انه حنا ما نكونسوميوش السكر بزاف، mais على بالي هذا راح يكفيني رمضان ويفوت لي. هنايا شريت papier cuisson، papier aluminium و papier film. انا ما مازالوا عندي، كي غير وين فتحتهم على بالي راح يكفيوني هذوما. كما راكم تشوفوا papier aluminium و papier film شريت تاع 10 10. اما بالنسبة ل papier cuisson شريت غير 5 متر. شريت ثاني زبدة صالحه، انا راح نخدم pâte feuilletée، انا كل عام نخدمها وكنت درتها معاكم وسبقت درتها معاكم. دوك نحط لكم الرابط لهنايا اللي يحب يطالع على الوصفة. هذا هو الروز اللي قلت لكم انا نشريه، ال prix تاعو ناقصو مليح، ارز مفور وبنين، الحبة تاعو تبقى على حالها ما تجيش مفتته، ويجي طايب على حبه، واكيد لازم تكوني تعرفي طيبيه مليح. لهنايا شريت لحظة الحليب، كما تعرفوا راهي ما كانش ناقصه. شريت هذه لحظة تاع 500 غرام، شريت كانديا، la marque كانديا. شريت les sachets باش نخبي فيهم حوايج في رمضان ان شاء الله، دجاج ولا لحم ولا l'essentiel، اكياس التجميد. شريت زوج هام ليكم. ثاني شريت هاد ال lavette تاع الماعن، هذه اللي فيها السلك، هذه باش تحك لي مليح الماعن تاعي. شريت هذا الايزيس تاع الماعن تاع 4 لتر. البنات انا سييتو، فتحت القرعة وسيت منها، ما عجبتنيش la marque هذه، ما نكذبش عليكم، ما يراغيش، ما نكذبش عليكم، ما نصحكمش تستعملوه. لهنايا شريت هذه خميره تاع الخبز، déjà كانت عندي واحدة من قبل. ليكم شريت الزيت تاع 5 لترات، هذه واش نحكي لكم زيدنا جبناها بسيدي وسيدك، لانه مقلوله هذا الزيت تاع 5 لترات كما راكم تشوفوا. وشريت 2 لترات اخرين، انا داي هذوما 2 لترات هذو راح نستعملهم، ما عنديش déjà دركا، mais هذيك القرعة الكبيرة راح نخليها رمضان ان شاء الله، مانيش راح نستعملها دركا. شريت sachet تاع اومو، هذا ثاني راح نغسل به دركا، مانيش راح نخليه من بعد رمضان كما راكم تشوفوا. وشريت هذايا لولادي كوبو بوبس، هذايا ولادي يحبوه لدركا رايحين يستعملوه. وشريت ثاني 5 كيلو تاع الفارينه، دوك نوريها لكم. راح نقول لكم بلي هذا القضيان هذا كامل جاني ب 450، 550 البنات. هذا القضيان هذا كامل جاني ب 550 الف. هاوليكم لهنايا، عفوا نعتذر. كما راكم تشوفوا، شوفوا هاوليكم القضيان هذا تاعي كامل الثمن تاعو جاني 550. قولوا لي نتوما في les commentaires واش جاكم غالي ولا راخص، بالرغم انه مازالوا حوايج بزاف خاصيني، mais الله المستعان. خليكم ان شاء الله في فيديوهات.